عافاكم عطيوني عقلكم غير شوية من الوقت ديالكم وغادي تفهموا كل شيء. كيف ما كيقول هنا ميسي الايفونات باللي انه جاب 20 ايفون او 20 ايفون كي دار تمشات. في 20 جوال ايفون 17. هذا هو. شنو سميتو؟ باغات. باغات. هاد بغات هذا اللي ربح. اول حاجة ال compte ديالو جديد. ثاني حاجه، شوف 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 شو قال لي، شوف شوف. قال لك اسيدي بالنسبة للايفون راه عطاني النمرة ديال ال livreur ديالو، قال لي 3 شهور عادي وصلوا الايفون. 3 شهور مالك غتجيب الحنطه؟ ياك هادو كاينين غير في المغرب، ياك كاين حتى في المغرب. يعني ال livreur راه بقى راه سيمانه ما كاملاش غادي يجيب لك داك الشيء حتى لباب داركم. علاش 3 شهور؟ السريح هذا. نزيدكم حاجة اخرى، غير صيفط لي message السيد ساد الميساجات. مبروك ايفون 17 لصاحب التعليق، هذا صاحب الاجابة الصحيحه. نعم، انتهت بفوز الجزائر 1-0. ال compte اللي ربح في الجزائر، والجزائر تقرب للمغرب، وعاد زيد الجمارك ما بين السعودية والجزائر، مستحيل يوصلوا ايفون، هو مستحيل. عاد زيد اصلا راه ما مفالويش. ولكن هاني، شوف، رفس مع راسك، طحتي مع المغاربة الكوانب المكلخين اللي ما عندهمش هذا. tantôt ما كاينش، tantôt ما كاينش، كلشي باغي يربح ايفون.